في 1993 المغني هاداوي سول واحد السؤال اللي حنا قرون وحنا كنحاولوا نجاوبوا عليه. شنو هو الحب؟ شنو هو الحب وشنو السر ديالو؟ وشكون هي المغنيه الامريكيه ديسا اللي تواصلت معها واللي عندها قصه غريبه وحزينه على الحب؟ تجربة الحب كتبدل فينا بزاف ديال الحوايج وكتخلينا نعيشوا بزاف ديال المشاعر اللي في بعض المرات كتكون متناقضة، الفرحة، الحزن، الهوس والتوتر. والاسباب ديال هادشي كثيرة وما بدينا ندرسوها بشكل علمي حقيقي حتى الخمسينات تقريبا. اكيد انه البيولوجيا عندها دوره في الشعور، لانه كاين نواقل عصبيه ودي نوروبيبتيد اللي كتبدل النسب ديالها ملي كنحسوا بالحب، ومنها الدوبامين والسيروتونين، والاهم منهم الاوكسيتوسين والفاسوبريسين. الاوكسيتوسين كيتفرز مثلا فاش كتقول الشريك ديالك كلمات دافئه في العناق، في القبل وفي الممارسه الجنسيه عموما، وهو اللي كيخليك متعلق بالشريك ديالك. بينما الفاسوبريسين هو اللي كيخلي عندك الرغبه في الارتباط بداك الشريك وفي الحمايه ديالو، وفي بعض المرات ممكن يتحول هذا الشيء لرغبه في الامتلاك والهيمنه. لكن ما يمكنش نلخصوا الحب غير في الهرمونات والنواقل العصبيه، لانها كتفرز حتى في مواقف اخرى. فمثلا الدوبامين كيتفرز فاش كناكلوا الشوكولاط، والاوكسيتوسين كيتفرز فاش كتكون الام كترضع الابن ديالها، والفاسوبريسين عنده علاقه بمشاعر اخرى بحال الخوف والعدوانيه. وهنا كيدخل عامل مهم في المعادله واللي هو الدماغ. في الدماغ غلقوا منطقه كودايت نيكلياس، النواه الذنبيه اللي كتشتغل فاش كنشوفوا وجه جميل. هذه المنطقه كانت كتشتغل ايضا فاش كانوا كيوريو المشاركين في الدراسات الصور ديال الشخص اللي كيبغيو. من جهه اخرى فالقشره الجبهيه اللي من الادوار ديالها انها تعطي حكم موضوعي على الاشخاص اللي كنشوفوا باش نعرفوا مثلا واش هما عاديين او كيتصرفوا بغرابه، وبالتالي ناخذ الحذر ديالي منهم. هذه المنطقه في المرحله المبكره ديال الحب ما كتفعلش، وبالتالي ما كنصدروش احكام موضوعيه على الشخص اللي كنبغيو. اللهم لا تؤاخذني فيما لا أملك. من وجهة نظر تطورية الحب ممكن يكون مجرد تحيزات اللي كتشجعنا على السلوكيات ديال البقاء بحال التكاثر، الحماية والعناية. حنا اليوم واصلين هنا ماشي حيت جدودنا عاشوا قصة حب رومانسية وحياة سعيدة، لكن حيت اختاروا الشريك المناسب فيزيولوجيا وقدروا يتأدابطوا مع الطبيعة الصعيبة اللي كانوا عايشين فيها. على سبيل المثال الإنسان كان عايش في مجموعات ديال الصيد، والطفل فاش كيتزاد كيحتاج على الاقل مده 5 سنين باش يواكب المجموعه، وفي هاد السنين الطفل والام ديالو كيحتاجوا العنايه والاكل والحمايه، والاب ما يمكنش يوفر هاد الشيء الا لا كان كيحس بواحد العاطفه قويه ناحيه الام والطفل. لكن هذا الهدف التطوري ما كيقدرش يفسر لنا الحب اللي كنشوفوه اليوم، الحب الرومانسي اللي كيجمع بين جوج اشخاص حتى كيموتوا. وهنا فاحنا نسبيا كنكونوا كندويو تقريبا على الحب المتكامل، واللي مثلوه عالم النفس ستينبرغ بمثلث الحب. هذا المثلث فيه الالفه، وهي مشاعر التقارب والترابط اللي كتجمع بين جوج اشخاص، لكن هذه المشاعر بوحدها ما كافياش لانها كتكون حتى في الصداقه مثلا. الركن الثاني هو الشغف، واللي كيعني المشاعر الرومانسيه والانجذاب الجنسي نحو الاخر، لكن حتى هذا الركن بوحده غير كافي لانه كيحتاج لواحد الركن اخر باش العلاقه تدوم، واللي هو الالتزام. الالتزام هو القرار بانك باغي تبقى مع الاخر وتحافظ على العلاقه على المدى الطويل. الحب الكامل كيشترط وجود هاد الثلاثه الاركان مجموعه، لانه الا حيدنا غير واحد فيهم العلاقه كيختل التوازن ديالها. من بعد كاع هاد النقاط اللي دوينا عليها والزوايا اللي عالجنا بها موضوع الحب، كنظن باللي بان ليك باللي الحب هو موضوع معقد، لكن نبغي نبشرك ونقول لك باللي هو اعقد من هكا، لانه مرحله مبكره بحال الطفوله ممكن تاثر على الاستثمار العاطفي ديالك في سن الرشد. مرحله الطفوله هي مرحله بنائيه كيكون فيها الدماغ في قمه الليونه ديالو، فين كيكون ملايير الخلايا العصبيه. زائد ان الطفل في هذه المرحله الاحداث اللي كيعيشها كينجو عليها ردود فعل من بعد، فعوامل بحال التعنيف والاهمال الاسري والفقر المدقع اللي مصاحب مع مستويات عاليه ديال التوتر ممكن يؤديو ان الطفل يطور انماط تعلق غير امنه، بحال التعلق الانطوائي فين الطفل ما كيتفاعلش مع الام ديالو في هذه الحاله، وما كيبانش باللي حزين او كيبكي ملي كتبعد عليه. الحاله الطبيعيه ان الطفل ما خصوش يبقى مرتاح من الام ديالو تبعد عليه، وملي ترجع خاص يبان عليه تفاعل ايجابي.
هاد الاطفال اللي طوروا هذا النمط ديال التعلق الانطوائي كيأثر عليهم في علاقاتهم العاطفيه في سن الرشد، لانه فكره انه يقترب من الاخرين كتخليه ما مرتاحش وكيجيه صعيب انه يثيق ويعتمد على الاخرين، وبالتالي كيفضل انه ينسحب نحو حياه انعزاليه. النوع الثاني من التعلق الغير الامن هو التعلق المضطرب. في هذا النوع الطفل ملي كتغادر الام ديالو كيبدا يبكي وكيحس بالحزن، لكن حتى كترجع وكيوصل الهدف ديالو كيبين انه غضبان وما باغيش يلعب. She offers a toy to amuse him or to comfort him or to distract him, and he slaps it away. She offers another, he slaps it away. He's angry. We call these babies resistant or ambivalent. وطبعا حتى هذا النوع ديال التعلق الغير الامن كيأثر على الشخص ملي كيكبر وكيبغي يرتبط، حيت ديما كيبقى شاك واش الاخر فعلا كيبغيه وانه غيلقاه في وقت الحاجه. في الاخير كاين واحد النقطه مهمه اللي بغيت ندوي عليها، هو الحب من اول نظره، واش حقيقه او وهم. روح نام انت، انا خلاص حتجوزها، هطلب ايدها من ابوها على طول كده. اصل كلامك عنها اثر فيا قوي فحبيتها. في دراسة هولندية تمت سنة 2017 الباحثين استخلصوا مجموعة من الملاحظات اللي داروا دراسة على الناس اللي قالوا انهم حسوا بالحب من اول نظرة. ببساطة الناس ممكن يكونوا ذكريات متحيزة اللي كتخليهم يعتقدوا باللي راهم عاشوا هذه التجربة ديال الحب من اول نظرة، ولكن في الحقيقة هما ما عاشوهاش. ثاني ملاحظة هو انه هذه التجربة في غالب الاحيان كنعيشوها مع الناس اللي جذابين، وهذه حاجة متوقعة لانه في اول كونتاكت العين هي اللي كتستقبل كمية كبيرة من المعلومات. وكملاحظة انك تعيش تجربة الانجذاب من اول نظرة حاجه، وانك تطور هذا الانجذاب لعلاقه حب حاجه اخرى تماما. في هذا الصدد نيت دات واحد الدراسه رائعه على واحد النوع ديال الفئران سميتو بريريفور، لانه كيبقى مع شريك واحد طول حياته، والكائنات اللي احاديه الشريك في الطبيعه كتبلغ النسبه ديالها غير 5%، بينما الكائنات اللي متعدده الشركاء في حياتها فراه كتبلغ 95%. الباحثين شدوا بعد الانثى ديال هذا النوع وحددوا الدوائر العصبيه اللي كاينه في الدماغ واللي كتفعل في التزاوج. من بعد شدوا ديك الانثى وحطوها مع ذكر في واحد القفز لمده ساعه بلا ما يسمحوا لهم انهم يتزاوجوا، مع العلم انه الباحثين قدروا فعلا يتدخلوا وتولي عندهم السيطره على ديك الدوائر العصبيه اللي كتفعل في التزاوج عند الانثى، وفعلا تم تفعيل ديك الدوائر العصبيه خلال التجربه ملي كانت الانثى مع الذكر، والنتيجه كانت فعلا مبهره. من بعد من يعطيو ديك الانثى خيار انها تتزاوج مع داك الذكر اللي كان معاها او مع ذكر اخر، لقاو انه من 12 الانثى 10 فضلوا انهم يتزوجوا مع داك الذكر اللي كان معاهم في القفز، بينما في المجموعه الاخرى الضابطه اللي الباحثين ما كانش عندهم تدخل في ديك الدوائر العصبيه، يلاه 3 من الاناث اللي فضلوا انهم يتزوجوا مع داك الذكر اللي كان معاهم. يعني الباحثين قدروا فعلا انهم يتدخلوا ويخليوا الانثى ترتبط مع داك الفأر اللي بغاوه هما من اول ساعات لقاو فيها. ويا ترى واش ممكن حنا نعيشوا هادشي شي نهار؟ من بعد كاع هادشي دوينا عليه غنكونوا غطينا جوانب مهمه في شعور الحب، لكن باقي واحد الجانب مهم واللي هو عجيب وغريب واللي هو الثقافات. Who would you say is the father? You. كما يقال الحب هو شعور عابر للقارات، وما كاين حتى شي ثقافه او مجتمع اللي ما عندهمش هذا المفهوم. في 1990 دارت واحده من اكبر الدراسات في هذا الميدان واللي تمت على 10000 مشارك من 37 ثقافه مختلفه. هذه الدراسه كانت بخصوص الانجذاب والحب بين الشريكين، والنتيجه كانت انه تقريبا ما كاين حتى شي ثقافه اللي ما عندهاش مفهوم الحب. وفي دراسه اخرى على المفاهيم الشعبيه على الحب في دول بحال الصين، تركيا، المغرب، نيجيريا وكينيا، لقات باللي تقريبا هاد الدول كتشارك نفس المفاهيم، وهذا الشيء ممكن يتفسر بالعولمه، الافلام الهوليووديه اللي منتشره في العالم كله، المواقع ديال الشاط والتعارف، وحتى سهوله السفر. صحيح ان الحب هو شعور عابر للقارات والثقافات، لكن الطريقه اللي كنعبروا بها عليه وشنو كنديروا ملي كنحسوا به كتختلف من ثقافه لاخرى. نبداو بالثقافه الاسلاميه اللي كانت معروفه باللي الشعر كان من اهم الوسائل للتعبير على الحب. من اوائل الناس اللي الفوا في الحب في الثقافه الاسلاميه كان هو الامام ابن حزم بكتابه المعروف طوق الحمامه، اللي دوا فيه على الحب وعلى الحبيبه ديالو نعم اللي ماتت فاش كان عنده 20 عام وبقى كيتفكرها حياته كامله. فكيقول في مقدمه الكتاب ديالو: الحب اعزك الله اوله هزل وآخره جد، دقت معانيه لجلالتها عن أن توصف، فلا تدرك حقيقتها إلا بالمعاناة. وحكى في الكتاب ديالو عن بعض العلامات ديال الحب واللي منها إدمان النظر في الحبيب، تصديقه وإن كذب، وموافقته وإن ظلم. من ابن حزم لابن سينا اللي اعتبر أن العشق هو حالة حب وتعلق مرضية واللي عندها بعض الأعراض بحال فقدان الشهية وتسارع ضربات القلب ملي كتسمع الاسم ديال المعشوق ديالك. وأضاف أنه أفضل علاج لهذه الحالة هو الجمع بين العاشق والمعشوق. نمشيو دابا للإمبراطورية
التطاوريه الرومانيه فين كانوا النبلاء او الارستقراطيين كيوقعوا في الحب ديال الجاريات اللي كانوا كيتلاقاوهم في ديور الدعاره. هذا الحب كان كيتعتبر نوع من التنفيس لديك الحياه الزوجيه الكلاسيكيه والمزيفه اللي كانوا كيعيشوها النبلاء، لانهم دائما كان خاصهم يتزوجوا بشي وحده اللي حتى هي من النبلاء. هذا الشيء اللي كان في الحضاره الرومانيه لا يقل غرابه على اللي كيعيشوا الشعب الماري او الماريون اللي اكثريتهم اليوم كاينين في روسيا. هذا الشعب عندهم اصلا فرق كبير بين الحب والزواج، واللي هما جوج حوايج مختلفين تماما. الزواج هو علاقه مصرح بها امام العامه بين الرجال اللي كتعتبروا ذو مكانه عاليه في الزواج وبين المراه اللي كتعتبر ذو مكانه اقل في الزواج. الزواج غالبا ما كيكون مع حلفاء من نفس القبيله او النسب، وهو علاقه مبنيه على المصالح، لهذا فهي علاقه بارده وجافه من الاحاسيس. اما الحب فهو فعلا غريب عند الشعب الماري، فهو اولا علاقه سريه اللي كتكون مع غرباء واللي ممكن يكونوا من قبيله معاديه، وعلى عكس الزواج فعلاقة الحب السرية عند الماري هي فين كتكون المرأة مكرمة. الشعب الماري كيقولوا باللي علاقة الحب الحقيقية هي علاقة غير جنسية نظريا على الأقل، علاقة فيها طقوس شبه تعبدية لبعضياتهم اللي مليئة بالرومانسية والشعر وتبادل ديال العملات ديال الحب شبيهة بهذه. من الشعب الماري الشعوب كنعرفوها أكثر بحال الصين اللي حتى التسعينات عذبة الجنس والحب ما بقاوش من المواضيع المحظورة في المجتمع. أما الحب قبل في الصين كان كيتعتبر نشاط جسدي ونفسي اللي كيستهلك الطاقة وكيضيع الوقت، وهذا الشيء ماشي في مصلحة الجماعة. هذا المبيان مثلا كيبين لنا مستوى كل شعب في الاستثمار العاطفي. اليابان وهونغ كونغ لتحت كأقل معدل، المغرب هنا في مستوى ضعيف، وأعلى معدلين هما ديال سلوفينيا وأمريكا. هذه الفروقات بين شعوب المجتمعات كتخلق فروقات في تجاربهم في الحب. في دراسه مثلا اللي تمت على طلاب كاينين في بكين العاصمه ديال الصين، هذه الدراسه لاحظت ان الطلاب الصينيين كانت عندهم نظره حزينه على الحب، لانه هذا الاخير كان بالنسبه لهم مرتبط مع الحب الغير متبادل ومع الذكريات الحزينه. بينما الايطاليين والامريكيين الحب كان مرتبط عندهم بالسعاده واعتبروه تجربه جد ايجابيه. بنفس الطريقه هذه الفروقات كان كيتم الملاحظه ديالها حتى في مواقع المواعده. فمثلا في واحد الدراسه اللي حلت 200 بروفيل صيني و200 بروفيل امريكي كانوا كيلقاو باللي الثقافه عندها تاثير في كيفاش الشخص كيوصف البروفيل ديالو وكيفاش كيوصف البروفيل ديال الشخص اللي كيقلب عليه. فكانوا كيلقاو ان اغلبيه الصينيين في البروفيلات ديالهم كانوا كيدويو على المظهر ديالهم الخارجي، الدخل المادي ديالهم، التعليم والاخلاق، ونفس هاد الحوايج اللي كانوا كيبحثوا عليها في الشريك اللي كيقلبوا عليه. بينما الامريكيين كانوا كيكتبوا في بروفيلاتهم غير على الشخصيه والهوايات ديالهم، ونفس هاد الحوايج اللي كانوا كيبحثوا عليها في الشريك اللي كيقلبوا عليه. لكن كما زوينه البدايات فراه كارثيه النهايات. كيف ما في بدايه العلاقه كنكونوا كنحسوا بالسعاده بسبب ديك النواقل العصبيه بحال الدوبامين او الاوكسيتوسين اللي كيكون المستوى ديالهم مرتفع في بدايه العلاقه. فمني كتنتهي العلاقه وهنا كندوي على واحد هو اللي بغى ينهي العلاقه والاخر ما كانش باغي وتصدم، وفي هذه الحاله هذا الاخير اللي تصدم وما كانش باغي ينهي العلاقه، ديك النواقل العصبيه ما كتبقاش تفرز بنفس المعدل وكتعوض بواحد الهرمون اللي كيتسمى بهرمون التوتر واللي هو الكورتيزول. الالم النفسي اللي كيكون نتيجه الانفصال العاطفي كيتعتبر من اقصى التجارب اللي ممكن يدوز منها الواحد. فمثلا 43% من الطلاب كيعيشوا اضطراب النوم في الاشهر اللي كتبع الانفصال، وفي واحد الدراسه 40% من الناس اللي عاشوا تجربه الانفصال في اخر 8 الاسابيع كانوا كيعانيوا من حاله اكتئاب قابله للقياس سريريا، و12% منهم كانوا كيعيشوا حاله اكتئاب من المتوسط حتى الحاد. لكن السؤال اللي كيجينا دابا هو علاش كنعيشوا هذه التجربه المؤلمه من بعد الانفصال العاطفي؟ الإنسان ضعيف. الإنسان ضعيف. السبب الحقيقي هو ان دماغك كيحاول يتخلص من الادمان على ذاك الشخص وعلى ديك العلاقه اللي كانت مخلياك عايش في عالم ديال الاحلام. ففي دراسه نشرت سنه 2016 في مجله نوروفيزيولوجي واللي تمت على 10 ديال النساء و5 ديال الرجال اللي عاشوا مؤخرا تجربه الانفصال العاطفي واللي خضعوا لهذه التجربه بالتصوير بالرنين المغناطيسي الوظيفي. النتائج في الدراسه كانت فعلا عجيبه، لانهم لقاو بلي هاد الناس اللي عاشوا تجربه انفصال عاطفي مؤخرا الدماغ ديالهم كانت كتنشط فيه نفس المناطق اللي كانت كتنشط عند الناس اللي كانوا كيحاولوا يحبسوا المخدرات بحال الكوكايين. هاد المناطق اللي كتسمى بالريورد سيستم، اي ان هاد الناس كيعيشوا اعراض انسحاب نفس اللي كيعيشوها الناس اللي كيحاولوا يحبسوا المخدرات. وهذا الشيء كيفسر بزاف ديال الحوايج اللي دوا عليهم عالم النفس غاي وينش، وهي تلك السلوكات الوسواسيه بحال انك تولي تطارد الاكس ديالك وتحاول تتبعوا الخدمه وتلقى ليه في الطريق وتدوي معاه بزز، او انك مثلا تجسس عليه في مواقع التواصل الاجتماعي وتشوف شكون كيعلق ليه. مشكله الانفصال العاطفي انه ممكن يتجاوز الالام النفسيه الى التاثيرات الفيزيولوجيه واشهرها متلازمه القلب المكسور. هذه الظاهره مثلا غير في بريطانيا كيموت منها 3000 واحد سنويا واللي هي نتيجه ديال اجهاد جسدي او نفسي شديد. هذه المتلازمه عندها اسم اخر واللي هو تاكاسوبو سيندروم، لانه اللي كيوقع في هذه المتلازمه ان الجيب الايسر من القلب كياخذ الشكل ديال احد الادوات الصيد اليابانيه واللي كتسمى تاكاسوبو. فاللي كيوقع ان القلب ما كيبقاش يضخ الدم في الجسم بالشكل الصحيح،
هو باش ما نكذبوش فراه ما كاينش حل سحري اللي غيوقيك من داك الالم النفسي اللي غتعيشو من بعد الانفصال العاطفي، لكن كاينين خطوات اللي ممكن ديرهم وغيعاونوك بزاف. اول حاجه هي انك تعمر الفراغات اللي عندك في حياتك، الفراغات ديال الهويه، الفراغات ديال الحياه الاجتماعيه، والفراغات ديال الوقت اللي كتخليك انك تمادى في التفكير في العلاقه السابقه. حاجه اخرى مهمه واللي تم الملاحظه ديالها هو ان الناس ديما كتفكر الاشياء الايجابيه اللي كانت في الشريك السابق. وهنا عالم النفس غاي وينش كينصح انك دير قائمه بالسلبيات اللي كانت في الشريك السابق وتكتبها، وفيما تحس بالحنين ليه تمشي تقراها. في الاخير خصك تعرف باللي خصك تصبر، لانه هذه المرحله ما غتساليش في نهار او في اسبوع او في شهر، ولا ما قديتيش على هذه المعركه لراسك فمن الاحسن تستشر مع اخصائيين اللي غادي يعاونوك، وكاين حتى دي زابليكاسيون اللي غيكونوا مفيدين ليك بحال بريك اب. وهنا غنستغل الفرصه وغنعاود على واحده من اروع القصص اللي عرفتها في تجاوز هذه المرحله، واللي هي قصه المغنيه الامريكيه ديسا واللي تواصلت معها. They say that your heart is the size of your fist. I can tell you firsthand. I know how that glove fits. واحد المره ديسا كانت تعرفت على واحد وعاشت معاه قصه حب، لكن في الاخير انفصلوا، والعجيب انه لمده سنوات ما قدرش تنساها او تخرجوا من عقلها. وتخيل انه لمده 10 سنين وهما كيحاولوا يرجعوا لبعضياتهم، لكن القضيه ما نجحاتش. وهنا عرفت ديسا باللي خصها تسالي من هذه القضيه، لكن المشكله انها ما قداتش. وغير بالصدفه في واحد الليله لقات المحاضره المشهوره اللي كاينه في منصه تيد ديال العالمه هيلين فيشر، اللي دوزت تقريبا حياتها الاكاديميه كلها وهي كتدرس الحب. في هذه المحاضره هيلين فيشر دوات على واحد الدراسه اللي داتها على 37 شخص، واللي عرضتهم حتى هما للتصوير بالرنين المغناطيسي. وحتى هي لقات نشاط في النواه الذنبيه، لكن لقات نشاط اكثر في واحد المنطقه اللي معروفه اختصارا بالفي تي اي. هذه المنطقه مرتبطه باشياء بحال الرغبه، التركيز، التحفيز والحنين. من بعد ما تفرجت ديسا في هذه المحاضره قالت مع راسها ممكن نلقى فين كاين الحب في دماغي، وبالتالي نلقى الطريقه كنخرجوا. مشات ديسا لتويتر وسولات على شي واحد اللي ممكن يدير لها تصوير بالرنين المغناطيسي الوظيفي لدماغها، وفعلا تواصلت معها دكتوره من جامعه مينيسوتا وداروا نفس التجربه اللي دارت هيلين فيشر. كانت كتدخل ديسا وسط السكان وكتعرض عليها الدكتوره صوره لواحد الشخص اللي ما كتعرفوش والصوره ديال الشريك اللي كانت معاه. خرجوا النتائج وحلوا البيانات ولقاو فعلا باللي ديسا فاش كانت كتشوف الصوره ديال الشريك اللي كانت معاه هذيك المنطقه الفي تي اي كانت كتنشط، بينما هذه المنطقه ما كانش كتنشط فاش كانوا كيوريوها الصوره ديال الشخص الاخر اللي ما كتعرفوش. وهنا قررت ديسا انها تعالج راسها حتى ما تبقاش هذه المنطقه تنشط فاش يوريوها الصوره ديال الشريك اللي كانت معاه. فمشات عند معالجه اللي كتستعمل تقنيات اي جي فيدباك للارتجاع العصبي. بطريقه مبسطه هذا العلاج كيدرب الدماغ انه يخدم بالطريقه اللي بغينا. فمثلا كنجيبوا الشخص وكنراقبوا النشاط ديال الدماغ ديالو، فاش كنلاحظوا مثلا ان الدماغ ديالو النشاط ديالو عادي وكيف ما بغينا كنعطيوه مكافاه كانه يشوف شي حاجه زوينه في الشاشه او انه يسمع لواحد الموسيقى. لكن فاش كنشوفوا ان نشاط الدماغ غير عادي ما كنعطيوه والو، وهنا كندربوا الدماغ انه يتادابطا مع داك النشاط العادي، النشاط اللي بغيناه حنايا. لكن واحد الملاحظه هو ان هذا العلاج ماشي كلشي متفق على الفعاليه ديالو، ولكن بالنسبه لديسا فعلا نفعها، لانه من بعد هذه الحصص رجعت ديسا دير سكان لدماغها، وهذه المره فاش وراوها صوره الشريك اللي كانت معاه ما نشطاتش بمنطقه الفي تي اي. وكتقول ديسا انه فعلا من بعد التجربه اللي عاشت المشاعر اللي كانت كتحس بها انخفضت. من بعد القصه العجيبه ديال ان واحد قدر يخرج الحب من دماغه، جاني داك السؤال اللي بغيتكم حتى نتوما تجاوبوا عليه في التعليقات. واش الحب هو من الطبيعه اللي كيخلينا نتزاوجوا وبالتالي نستمروا في البقاء، ام انه شيء مميز وعنده طابع عاطفي لاسباب اعمق؟